السلام عليكم، مرحبا بكم، مرحبا بكل المشاهدين ديال أرونستون. اليوم إن شاء الله تعالى ندوي على موقع ديال أفيتو. طريقة ديال الإنشاء ديال الحساب جد سهلة ويسيرة. في أول الخطوات غادي ندويو على الموقع كيف ما كتعرفو جميعا فهو موقع مشهور في المغرب، وهو رقم واحد بطبيعة الحال في المبيعات. كتحط المنتوجات اللي مبغيتيهاش أو بغيتي بها، وبالتالي كيدخلو الناس يشوفوها كيتصلو بك باش تبيع. فأولا نشوفو الواجهة ديال الموقع. الواجهة ديال الموقع هنا كدير البحث ديالك، كتكتب مثلا بغيت مثلا انجاز مثلا، أولا فواتور، أولا بيسيكليت، أولا برودوي ديال لي سوان، ولا شي حاجة انفورماتيك، تليفون اس 4 اس 6 اس 8 اس 9، أولا شي حاجة اللي بغيتي تخدمها هنا كتكتب. كاين حتى دوموند امبلوا تكتب. بالنسبة للاكاتيغوري هنا المجال، واش كاين في مجال السيارات أو البناء أو التشغيل أو المطبخ. وهنا الدولة هي المغرب، وكيعطوك ملي كتورك كيعطوك المدن على حساب فين بغيتي نتايا البحث ديالك. بالنسبة إلا بغيتي تمشي لمدينة نيشان كتورك المدينة اللي بغيتي من هنا، وكيعطوك جميع ديال الكاتيغوري اللي متوفرين في هاد المدينة: تليفونات، بريدات، حوايج اللي كاين. نمشيو للطريقة ديال الإنشاء ديال الموقع اللي هي جد سهلة. بعد ما شرحنا الدخلة ديال الموقع أو لا نونطري، هنا عندنا سي كونيكت. نكليكيو على سي كونيكت كتخرج لينا الواجهة ديال الدخول. بعد ما كتكري الحساب ديالك كتدخل المود باس الأسفل والجيميل اللي درتي بيه لا كرياسيون ديال الكونت. هادي بالنسبة لا كرياسيون اللي هي العادية. عندنا لا كرياسيون الثانية كتكون افيك لا فيسبوك. هادي جد سهلة وبسيطة. اون فوا كتكليكي لا كونتيني افيك فيسبوك كيسمح لك تدخل، كدير لوطوريزاسيون باش تدخل الحساب ديالك في فيسبوك. ابخي تولي داخل الحساب ديال افيتو، ولكن بمقارنة مع فيسبوك كتولي مسجل في افيتو عبر الفيسبوك. وهادي خاصية زوينة ولات كتاح في المواقع بلا ما تعاود العناء باش تعاود لا كرياسيون ديال الحساب ديالك الكونت في الموقع. نمشيو الطريقة ديال إنشاء حساب مجاني عبر الوسيلة ديال ساسك غراتويتمون. غنوريكو عليها. نمشي للواجهة ديال افيتو، كريي ان كونت افيتو. هنا غادي نمشيو vous êtes un particulier ou professionnel. لي بروفيسيونيل هما لي سوسيتي او المقاولين اللي عندهم شركات. بارتيكولي هما الناس العاديين، المواطنين العاديين، وحنا منهم. بون نديرو بارتيكولي، نحطو لو نو وغادي نديرو فيه رشيد مثلا. رشيد نيميرو التليفون تكون 06 مثلا 66 77 88 99 00. بون ابخي كنتي بغيتي هاد لا نيميرو بغيتيها تكون ماسكي كدير ليها ماسكي باش ما كتبانش في لانونس ديالك، مي من الاحسن تكون ظاهرة حيت هي ليلة كلشي، هي الاهم. لافي كازابلانكا تقدر تغيرها من هنا للبلاصة اللي فيها انت. هنا لادريس ايميل هو و لا فيريفيكاسيون ديال لادريس ايميل كتعاودها. كدير الادريس ايميل ديالك اللي مكري سواء في جيميل او في الهوتميل او في اوتلوك او في اي اي موقع كيعطيك الميل
باش تانسكريفو حتى المواقع الافتراضية بالنسبة للجيميل تما أو المواقع الروسية تما كيدوزو في لا كرياسيون. مود باس يمكن لك دير اللي درتي ابخي تتانسكريف. باغ اكزومبل حيت ديجا ندير الكونت فيه غندير 212 غادي نديرو 212 212 غنديرو مود باس ونديرو يكون على التالي نعاودو نكونفيرميو هنا. ملي كملنا كلشي قال ايوا رشيد درنا الامور كاملة ديالنا غادي نهبطو شوية لتحت باش غادي نقراو هاد الجملة. On clique sur créer un compte, j'accepte la politique de la confidentialité de aveto.m. Après, on dira créer un compte. هنا قالوا لنا ان عندنا مشكل في لو نيميرو حيت ماشي ليغال. بون نرجعوها للحقيقية ونكونفيرميو مثلا نديرو النيميرو وغادي نجيو باش نفاليديو. بون امور مزيانة دابا درنا الرقم نهبطو لأسفل باش نعاودو نفاليديو نديرو كريي ان كونت. المود باس نعاودوه حيت بعد ما كان واقع خطأ ديال الرقم نغيرو الرقم. الآن نديرو كريي ان كونت تكون الطريقة سريعة ان شاء الله. بون الآن سجلنا في الموقع ديال افيتو. الآن حنا في الداخل. بالنسبة للحساب اللي نشأنا هو هذا رشيد امور كلها مزيانة. هنا الصفحة ديال لي زانونس ديالي ومي فافوري بالنسبة لي زانونس ديال الناس اللي تعجبوني ندير لهم قليل باش ديما نتبعهم. هنا كاين الريغلاج. بون نمشيو نشوفو طريقة ديال يعني ديبوزي اون انونس يعني نشر مبيعات. نديرو ديبوزي اون انونس. هنا كنختارو المجال اللي بغينا نديروه. باغ اكزومبل بوغ لا ميزون جاردان نديرو باغ اكزومبل جاردان اي زوتيل دو بريكولاج. ندوزو صفحة نوفو بينفوني دو لا نوفيل بلاتفورم دانسكريبسيون دانونس افيتو كومونتي. هنا عندنا الصفحة. أول حاجة عندنا انفورماسيون جينيرال فيها تيب دو بيان هي هاديك. بالنسبة للغيارة كتدخل هنا باش تدير شنو بغيتي فيو. كاين بزاف ديال لي زوتيل هنا. شوف تليفون ارت كوليكسيون انيمو فيلم سبور فيكول لي زومبلوا سيرفيس كادرمون اوتر لي فيتمون شوسور entreprise ماتير بروفيسيونيل بيزنس ستوك. اي حاجه بغيتي ديرها ان شاء الله تعالى كتلقاها. تيب هنا غادي نشوفو فونت ولا دوموند واش انت بغيتي تبيع او لا بغيتي تطلب. هنا طريقه العمل سهله جدا في الموقع. نمشيو نديرو مثلا حنا بغينا نبيعو كنديرو فونت. المدينه كتختار المدينه اللي بغيتي. حنا في مدينة الدار البيضاء نديرو الدار البيضاء. كدير السيكتور اللي فين نتايا
كتحطو باش تبقى من مثلا دابا اونفون. دابا ملي كملتي هذا كتمشي كتكليكي على كونتيني، ندير كونتيني. هنا ديسكريبسيون دو بيع، منتوش اللي باغا تبيع ولا نشوفو لا ديسكريبسيون ديال تيب. كدير العنوان، عنوان مثلا غادي نديرو مثلا حنا شكلنا درنا جارديني، ندير مثلا ثمار الليمون مثلا، أو شجرة ثمار شجرة الليمون، ثمار شجرة الليمون. البري ونديرو 60 درهم. والتكست رموز ثمار وحبوب لغرس أشجار الليمون. تمام. عندنا هذا هو التكست ديال العنوس يعني، وكنديرو فيه التفاصيل ديالنا كاملة، شحال العرض الطول المقاسات كلشي، وكنهبطو كنديرو كونتيني عاوتاني. هنا كنزيدو صور، كنديرو صور، كندير اجوتي، كنمشيو باش كنضيفو صور ديال المنتوج. كتسال الصورة وكنديرو اوفر سوا. ابخي كنديرو كونتيني، صافي كتفاليدي هذا الأمور كلها مزيانة. أو كتهبط للأسفل، أسفل هنا إلا بغيتي تخلص يعني كيبقى ديما يبقى الفوق على مدة 7 أيام ب40 درهم. إلا بغيتي يبقى الفوق ديما حدا لي زانونس فوق ب70 درهم، مكيهبطش هاد الأمر ديالك، كيبقى دائما هو الأعلى. هنا انسيرسيون سون باك، مبغيتش بلا باك كنكليكيو عليها في حالة بغينا كراتوي، وكنديرو ديبوزي. الآن votre annonce sera vérifiée par notre équipe. Nous venons de vous envoyer un email de confirmation. صافي مزيانة، من بعد ساعة غتكون أكتيفي